ب 2003 وبنفس هذا اليوم الجيش الامريكي اسقط نظام صدام حسين رسميا بازاله تمثاله الموجود بساحه الفردوس. التمثال لما سقط صار عده اجزاء، وهاي الاجزاء بعد ما ضربها الشعب بالنعال اختفت من العراق وطشرت بين الدول، وظلت مختفيه لحد ما ظهرت مره ثانيه بالمزادات الالكترونيه على الانترنت بعد عده سنوات. بالنسبه للرجل اليمنى للتمثال، وحسب مقاله في صحيفه نيويوركر بعنوان مصير ساق تمثال صدام حسين، فانباعت على موقع ايباي ب 100,000 يورو عام 2016. اما الرجل اليسرى لتمثال صدام حسين، وحسب مجلة شتيرن الألمانية، فانوجدت بوحدة من ساحات سكراب السيارات القديمة بألمانيا. البياعة كانوا مجموعة مقاولين بريطانيين اجوا ويا قوات التحالف عام 2003، والمشتري كان شخص يرفض ذكر اسمه خوفا على نفسه. أغرب جزء من التمثال صار عليه مزاد علني، هي شلون راح أقولها ما أدري، بس جزء من الطوط مال صدام حسين. أحد الجنود البريطانيين اللي كان ضمن قوات التحالف جاب وياه جزء من الطوط مال تمثال صدام، وعرضه بمزاد علني بقيمة 250,000 جنيه استرليني، لكن المزاد فشل وأعلى سعر وصل له 21,000 استرليني. إيش قد سويت بلاوي يا صدام حسين بحيث الطوط مالتك انباع بمزاد علني؟